هذا الراجل الهندي عطيته ساعة ديال الروليكس اللي شريتها بثمن غالي، حيت وقف معايا وقفه ديال الرجال اللي ما يوقفها معاك حتى شي واحد. هذا السيد تلاقيت معاه غير بالصدفة وغادي يتعامل معايا واحد التعامل اللي ما يديروا معاك حتى شي واحد. تخيلوا معايا غادي يمشي يضمني بالوراق ديالو هو باش يعطيوني permis international. دابا غادي نحول ال permis ديالي مغربي وغادي نترجمو باش يعطيوني permis international. بما انني اجنبي ما يعطيونيش، خصني ضروري ولد هاد الدولة هو اللي يكون معايا واللي يضمنني بالوراق ديالو. بما انه هو ولد هاد الدولة فتعامل معايا تعامل اللي ما يديروا معاك حتى شي واحد. انا déjà عندي permis ديال المغرب وغادي نمشيو دابا نديرو permis international. هو اللي غادي يضمنني، هو اللي غيتكلف بكل شيء. Thank you brother. Thank you. Thank you so much. صراحة قليل فين تلقى بحال هاد الناس، ولكن الا دازت الامور مزيانه وعطاوني permis international غادي نعطيه واحد ال cadeau اللي ماشي عادي نهائيا، وغادي نشري له لولدو cadeau، حيت قال لي بانه مزوج مسكين وعنده ولد وخدام على عائلته. حنا جينا دابا للبلاصه فين كيدوزوا ال permis. Here for driver license, right? Yeah, this area, this very hard. For driver license. Driving license. غادي ندخلوا دابا الخوت باش نديروا permis international ونقدروا نسوقوا، واخا يشدونا البوليس ما يمرضوناش، حيت فاش ما كيكونش عندك permis international كتبقى غادي كيوقفوك البوليس، كيخصك تبقى تعطيهم الفلوس. حنا داخلين دابا نديروا ال permis الخوت، غادي ندوزوا ال permis ويولي عندي permis international ونبقى نسوق به. ال permis ها هو تما، كاين permis A، permis B، permis C. Passport है तो passport. Yes. الخوت عطاونا هاد الورقة فيها التصويره ديالي، فيها كل شيء، وهو ها هو ال permis ديالو باش ضمني مسكين الصاد. جاب المعلومات ديالو كاملين الخوت، تخيلوا معايا المعلومات وال permis ديالو. هذا هو ال permis ديالو الخوت، هو باش ضمني. جينا حتى لهنا دابا كنتسناو غير نخلصو. خوت واخيرا جبدنا ال permis ديالنا. Thank you so much my brother. Thank you. ولكن عرفتوا راه زبرونه ديال بصح، 600 درهم ال permis، المدة ديالو شهر. تخيلوا معايا غير شهر ب 600 درهم، international driver license باش تسوق بها ب 600 درهم. والله حتى زبرونه حق الرب. تخيلوا معايا دابا راني خاسر عندك شو 60 دولار في المطار ديال الفيزا لمدة شهر، وال permis 60 دولار، ها هي 120 دولار، 1200 درهم مشات كي السلام عليكم. غير بين الفيزا وال permis 1200 درهم. بالنسبة للناس اللي كتقول لك السفر رخيص وما تخسرش فلوسك، ما يكذبوش عليكم الخوت. 1200 درهم مشات ليا غير هاد النهار. هذه هي التصويره اللي داروا لي في ال permis الخوت. وعرفتوا عندي هنايا ثلاثة ديال الورقات، مسكين دخل معايا وضمني بال permis ديالو وهضر معاهم والسنيه، ولكن مرضونا بقينا كندخلوا من bureau ل bureau، من واحد يصيفطك لواحد، ولكن ماشي كيصيفطوك غير هاك، كيصيفطوك يعني كيخدموا معاك، كيطابيو داكشي في ال système، ولكن تعاملوا صراحة كيشوفوني اجنبي، اقسم بالله الا كيكون الصف ديال البشر كيدوزوني انا الاول. المهم الحمد لله. Thank you my brother. Thank you so much. Thank you. مسكين والله تعامل معايا، غادي نتعامل معاه، غادي نشري له شي cadeau حتى انا نعطيه له، عنده وليد صغير غادي نعطيه شي حاجة. Where we gonna go now? Photography. Yeah, photography. مسكين قال لي Laminating. قال لي غادي نديك دير لهم فوتوكوبي على حساب الا قصتهم الشتا ولا شي حاجة، وقال لي البوليس وريهم غير فوتوكوبي. هذا راه فيه الطابع الاخوان، طابعين لي يعني كلشي قانوني، بالتصويره ديالي، بالسميه، بالطابع، بال timbre. ها هو مسكين طالع معايا، والله حتى الرجولة حق الرب، غادي نتعامل معاه. المهم اخوتي انا كيبقى فيا الناس بحال هكا والله هال. هذا الشيء كامل غير باش يعطي صوره مزيانه على الدولة ديالو. هاد الورقة الاولى فيها timbre وفيها الطابع وفيها التصويره وفيها هذه ديال ال government جاية من عند الدوله، يعني الدولة هي اللي معترفة بهذا ال permis هذا. الورقة الثانية فيها الخلاص بشحال خلصت، فيها 600 درهم شحال خلصت، فيها الاوتيل فين ساكن، فيها كل شيء. والورقة الثالثة اللي هي ديالي، هذه اللي درت انا فيها المعلومات وداك الشيء. ثلاثة ديال الورقات، فهذا هو ال permis ديالي الخوت، 600 درهم. قولوا لي واش plan ولا لا. وهذا هو السيد مسكين اللي تعامل معنا. Thank you brother. Thank you so much. Thank you so much. هذه هي الخوت اللي غادي نشريو باش نديروها لل permis، Yeah, good. باش الا طاحت الشتا وباش ما يتقرطش يبقى محافظ. How much? 250. دابا غادي خصنا نخلصو. دابا خلصنا الخوت وغنديو permis ديالنا واخيرا صافي دابا الامور ناضيه. الخوت غادي نقول له شكرا بزاف. ها It's okay, take it. Thank you so much. Thank you. ها؟ Wait, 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 wait. Photo? Yeah. Okay. مسكين الله لا الرجولة، عطيته ال double ديال داكشي اللي قال لي لوجه الله الخوت. ها هو كيتصور مع الفلوس الصاد. Okay. Okay, thank you. Thank you, brother. You have this video, this Okay. send, okay? Okay. عرفتوا اشنو عطيت لهاد الشاب الهندي؟ عطيته الساعة ديالي ديال الرولكس. كاملين بكم شفتوني فاش شريت الرولكس، شريتها جديدة وبثمن غالي، ولكن بسبب التعامل ديالو عطيته الساعة ديالي الرولكس كهدية لوجه الله ومن باب الانسانيه، وحيت هو تعامل معايا. الفلوس يمشيو ويجيو، الرولكس تمشي وتجي، الفلوس حنا اللي كنديروهم، ولكن فاش شي واحد كيتعامل معاك شي تعامل بحال هذا ما كيبقى يبان لك لا فلوس لا رولكس لا حتى شي حاجه. الرولكس حيدتها من يدي وعطيتها ليه. فإلا بغيتو الخوت الفيديو ديال الرولكس، راه déjà مصور الفيديو، خصو غير تمونطا. خليو لي في الكومنتيرات بغينا الفيديو، بغينا الفيديو، غادي نلوحو لكم. الا بغيتو الفيديو اليوم عطيتو رولكس الخوت، الا بغيتو الفيديو اليوم بغيت نشوف البلباله في الكومنتيرات كاملين بكم الخوت. خليو لي في الكومنتيرات بغينا الفيديو، بغينا الفيديو، وغادي نلوح لكم الفيديو. وسيروا الله يسهل عليكم الخوت، والله يسهل على الجميع. اي واحد تعامل معاكم عاملوه بالمثل او باكثر.